حائر حائر وقت لي اوفان في المدرجات، اوفان في المدرجات. يعني اذا كانت العلامه الكامله في هذه المقابله تعطى المناصر فرح الوداد. الجمهور لا يكون في الصياح عن التشجيع وعن التعبئه. قلت ولو ما كان واحد صغير منتصف المركب الرياضي محمد خامس الدار البيضاء الفراج الايسر. هنا الصور امامكم، طوفان الاحمر هدير في المدرجات، حب جارف امتداد عبر التاريخ بين هذه الجماهير وهذا الفريق الاسطوري فريق الوداد. الونز رفيع تمشي للوسط وبيلانشيت في الوسط من اشهر اللاعبين في المقابله، كيلعب اسلوب سلس هاك وهاك، هو اللاعب الترمومتر في خط الوسط. كره للحسنيه محاوله يحيى جبران يتخلص من الرقابه يمرر لبديع، بديع روتاسيون رفيعه استدار يستدير بشكل مثير للغايه اللاعب بديع الحسني. الان تناقش المقابله بهدوء باتزان، والوداد يمكن نقول ما نقولش لحظه تخوف ولكن لحظه توجس ولحظه يعني الان تاكل شيء واحد في مفكره اللاعبين والطاقم التقني للوداد كيفيه انهاء المقابله بالفوز، لانه اذا ما فازوا سيؤمنوا لهم الفوز باللقب بواحد النسبه ديال 80 حتى 90%، والشيء الذي لم يتاكد حتى الان ب 100% على اعتبار المقابله لا زال في عمرها تقريبا 20 دقيقه الى جانب الوقت المتبقي كوقت بديل. لما الحسني الان في البوزيسيون باز مسيره الكره بواحد 80% لها الافضليه. لامورتي رفيع العبقري اول امورتي طلاق تمشي للوسط، كره عند جلال الدودي، دودي العفاري هاك وهات بين العديد من اللاعبين فيما هناك ربيع شرط والنقاش